ياك الجماعة تاع la Belgique لحقوا؟ C'est bon دوك خلاص فريتها معاهم. تعرف بك من الاول على بالي بليك تدخلي في ال rythme تاع الخدمة تمتم. D'ailleurs المعلم الكبير راهو راضي عليك. مبروك عليك الشاك. حبيت نقول لك هذا اليوم الاخر اللي تخدمي معايا. على غير خير. هند، سليم، خبرتها ولا مازال؟ لا لا، كنت حاب تقولها انت. ما فهمتش واش كاين. سي الياس المعلم الكبير. واش داروك؟ اليوم راكي خدامه معايا. ان شاء الله. مبروك عليك.